شنو كيوقع ملي كتبدا تركز على راسك؟ نهار كتبدا تركز على راسك كلشي كيتبدل، طريقه التفكير ديالك، طريقه العيش ديالك، وحتى الناس اللي دايرين بيك. كتولي كتفهم بلي اغلب الناس عايشين غير باش يرضيو الناس اخرين، وقليل اللي عارف شنو باغي من حياتهم بصح. ملي كتبدا تخدم على راسك ما كتبقاش محتاج الاهتمام ديال اي واحد، ما كتبقاش كتسنى شي حد يشجعك، وما كتبقاش كتضيع وقتك في الهضرة الخاويه. كتبدا تحترم وقتك، تحترم عقلك، وتحترم حياتك. وفي هذه المرحلة بزاف ديال الناس غادي يبعدوا عليك. علاش؟ حيت انت تبدلتي، ما بقيتيش متوفر طول الوقت، ما بقيتيش كتجري ورا الناس، وما بقيتيش كترضى بالقليل. وغادي تبدا تلاحظ بلي العزلة ماشي حاجة خايبه، بالعكس العزلة كتخليك تسمع صوتك الحقيقي. كتولي كتفكر بزاف، كتراجع حياتك، وكتبدا تعرف شكون انت بصح. ومع الوقت العقل ديالك كيقوى، كتبدا تتحكم في المشاعر ديالك، كتبدا تقول لا بلا خوف، وكتبدا تبعد على اي حاجة كتضيع لك الطاقة ديالك. القوة الحقيقية ماشي في العضلات، القوة الحقيقية في العقل. وملي الانسان كيركز على راسو كل نهار حتى حياته كتبدا تبدل، الثقة ديالو كتكبر، طريقه كلامه كتولي مختلفة، والحضور ديالو كيولي قوي. حيت الانسان اللي خدام على راسو كيبقى مختلف. واهم حاجة غادي تتعلمها هي باللي النجاح ما كيجيش دفعه وحده، كيجي بالصبر وبالانضباط وبالايام اللي ما كيشوف فيك حتى واحد، ولكن انت باقي كتكمل. ركز على راسك، طور من عقلك، خدم على اهدافك، وخلي الناس يهضروا كيف ما بغاو، حيت في النهاية انت المسؤول على حياتك. وكل دقيقة كتستثمرها في راسك اليوم غادي تشكرك عليها النسخة القوية منك في المستقبل. يلا تهلاو حتى الفيديو الجاي.